ما نجمش نحكي بسهولة في المواضيع المتعلقة بالعلاقات الجنسية في الدار، خاطر يعني ما نلقاش راحتي، وبطبيعة بيناتنا قدار، وما نجمش نحكي مع ما في المواضيع هذه، خاطر أنا نحشم منها وهي بطبيعة تحشم مني. لازمنا جمعيات هكا باش تفهمنا هي، خاطر من حقنا احنا نعرفوا كل شيء. كانت عندي أسئلة ونسمع في العباد تحكي على الثقافة الجنسية، على كيفاش معناها سن البلوغ وشنو يصير بالضبط وكيفاش شنو الحاجة اللي تتبدل. مع أصحابي خلطت عباد عباد باش عرفت من بعد فهمت وحدي معناها. انا نشوف انه في المؤسسه التربويه ما لقاوش راحتنا، وان بليس هما ما جاوبوناش. علاش؟ خاطر تمشي تسال البروف تاعك تقول له راني نحب نعرف حتى على يعني عن الصحه الانجابيه، نحب نعرف حتى على الحاله النفسيه بتاعي، نحب نحكي. هو مش باش يفهمك. علاش؟ خاطر بروف تاع ماده معينه، وانا واحده من الناس جربتها وحبيت نحكي مع البروف بتاعي، هي ما جاوبتنيش. فما برشا برسمي من صحابي كي يصير لهم دي فورماسيون في بدنهم والا يجيهم سن البلوغ وكل يدخلوا في حيط على الاخر وديبرسيون وكل شيء، ميم با يقولوا الاولياء نتاعهم، ميم با الاولياء نتاعهم يعرفوا اللي هما هكيكا، يقولوا واش بيها بنتي ما فهمتش بيها متبدله، ما فهمتش بيها شدي بيتها وقاعده، ميم با يسالها معناتها اش بيك ولا حاجه. علاش البروف ما تحسش بالتلميذه نتاعها، علاش يتعاملوا معنا كماتيغ وكهو باش يوصلونا فورماسيون ويمشيو، كي يشوفنا هكاكا معناتها مش لازم يحرجنا معناتها بالاسئله نتاعو، علاش ما يفهمونيش هما، فهمت؟ ما قريتش المحور الاخر بتاع الصحه الانجابيه، ما قريتهاش. علاش؟ خاطر البروف بتاعنا وقتها غابت، وقتها بالحق يعني عطاونا كان الملخص وانت افهم وحدك في الدار، وانا من حقي نحب نمشي للبروف يفهمني. احنا الوقت هذاك ما لقيناش شكون يفهمنا الحقيقه. انا نتصور اللي الوالدين لازمهم هما بيدهم يتوعوا، ياخذوا المعلومات مناسبه، مش المعلومات شنو هي قاعد يصير، لا المعلومات كيفاش توصل المعلومه للصغير. فما اللي ما يوصلهاش جمله واللي يشوفها حاجه حرام عيب ما يلزمهاش، موضوع ما يلزموش يتطرح اصلا في الدار. فما اللي يضربوهم، فما اللي ما يخليوهمش يمشيوا يقراوا اصلا الحصص اللي نقراوهم في الليسي، يعني اللي نكتشفوا فيهم بدنا ومعلومات على الجنس يمنعوهم منهم. يفيق بيه يحكي فيه الموضوع هذاك والا من با يسال عليه، عندهم هما حاجه عيب حرام يلزمش تطرح. تلقى مثلا علاقه مع الام علاقه متعاليه، الام ترفض، البو يرفض، الخو يرفض، الخال ترفض. علاش؟ خاطر عندنا حرام، تسمع كان في دارنا حرام، ما نجموش نحكيو في دارنا، عيب بوك يسمع بخالك يسمع، كوم سي انو سوجي هذايا سوجي تابو. هي كل ديما يربطوا فيها بالدين، ما عادش هذيك حرام ولا شنيا، انا لا راهو فما حاجه بعيده على الاخر، هذاك بدنك، هذاك انت لازم تعرفوا، هذاكم دي زانفورماسيون معناتها يفو كونيتر، معناتها لازمك تعرفهم، فهمت؟ عمره ما ربي قال لك هذاك حرام وما لازمكش تعرفوا. راهو جمله انا كان ما حكيتش معاهم به هذا السوجي مع امي، راهو خاطر انا نحشم. هو عاش تجربه معناتها مش معناتها فما شكون اللي يقول لك معلومه وهذاك يقول لك معلومه وهذاك يقول لك معلومه، وزيد تاخذ معلومه مع عند ناس كبار وناس كذا، بعد معناتها انت تختار، معناتها هما المعلومات الكل معناتها يكونوا مختلفين على بعض، ديما اللي يوصل المعلومه ياخذها كيف ما هي، ياخذها معناتها يسكت ويجي يصب لك معناتها تو. ما لقيت حتى واحد باش نتوجه له المصدر هذاك، كان اصحابي والعباد القريبه لها. الثقافه الجنسيه هذيك ماخذينها فكره خايبه، والمنطاليتي نتاعهم تعب ياسر، حتى في الدار ما نجمش نحكي على المواضيع هذه. ثم صحيح ام قريبه من بنتها ولا قريبه من ولدها يحكيوا في المواضيع هذه، ثم عباد ما تنجمش تحكي. انا حكيت لاصحابي العباد القريبه لي، ما نجمش نعرف عطوني المعلومه الدقيقه ولا الصحيحه. الناس اللي قريبه ليا مثلا صحابي، خاطر واحد ما نجمش يحكي مع العائله في الحكايه هذيا، معناها يقول قدر وحشمه ما نجمش تحكي معاه، واللي تلتجئ لأصحابك خاطر هما معناها عندهم عاشوا نفس التجربة ونفس العمر، ومعناها هما ترتاح لهم وتنجم معناها تحكي لهم. معناها يكون عندنا في الليسي مثلا بسيكياتر تحكي له على مشاكلك، خاطر معناها الناس كلها مش نعيشوا في نفس الظروف، هما اللي عايشة في ظروف قاسية مع عائلة مثلا بابا وأمه مطلقين ودو بليس معناها يعيش في حالة مراهقة، أكيد باش يدخل في ديبرسيون معناها باش يتعب. يحب يكون إنسان معناها فاهم وعنده الخبرة باش ينجم يعاون. في مرحلة البلوغ وخاصة اللي يكون عنده إعاقة منذ الولادة ما تكونش عنده فكرة واضحة على علامات البلوغ، مثلا الطفلة على كيفاش نجم تقيم، وساعات حتى كي يجيها الحيض تتفاجأ شنو هذا وعلاش، ومعناها
بالنسبه لها هي كانه جسدها ولا غريب عليها، حتى كي باش تمسه ولا حاجه تحشم حتى من روحها، تقول شنو هذا وعلاش انا هكا. في بعض الاحيان تولي كل معناها تولي حشمه وخجل كبير حتى باش تسال امها شنو هذا، خاطر ما ثمش تهيئه نفسيه من الام ولا من المربي ولا من الاصحاب باش هي تعرف الحاجات هذوك. اللي يفقد البصر في مرحله متقدمه تكون عنده فكره خير واوضح، وربما كي شاف تصاور، شاف دي فيديو، شاف حتى فتاه قدامه على علاماتها تبدا ظاهره، ولا عنده فكره حتى كي يقرا. بالنسبه لفاقد البصر باللي باش تكون مخيلته واسعه، مش باش ينجم يعطي للجسم حقه في البلوغ. أنا أعتبر شبان ذوي الإعاقة البصرية معناها مازالوا بين معقفين مهمشين في حكاية الحياة الجنسية والمعلومات، لأنه من قلة التثقيف وقلة توفير لي بروشور ولي ديبليون اللي خاصة بهم اللي بالبراي. والله للأسف وساعة المدرسة هي قاعدة تساهم في هالآفات للأسف. احنا نشوفوا سورتو فترة في 2013 جوست بعد الثورة، معناتها اللي خرج من المدرسة عندنا تلامذة خرجت مشات لسوريا، عندنا فما شكون مشى حرق لإيطاليا، وفما شكون مشى لزطلة، وفما شكون مشى استجرم، خرجوا هبريتو تلامذتنا كلهم تعداوا بالمدرسة. رحنا تو 9 أساسي 15 سنة، نعرفوا سن البلوغ 10 سنين 11 سنة. لازم معناها قبل باش كي واحد يوصل سن البلوغ يعرف يبدا متهيأ ويبدا عنده فكرة، شنو بالضبط اللي باش يصير له، ويعرف حتى كيفاش يتصرف مع العباد باش ما تصيرش حوادث. انا نشوفها انه 9 اساسي يعني التلميذ يقعد متاخر، يعني المعلومه تعود متاخره برشا. التلميذ لازم يعرف معلومه قبل 9، يعني هو المراهقه بتاعه تبدا 10 سنين 12 سنه. احنا نقراوها روتار على الاخر نشوفها. من الافضل انه نقراوها 7 اني ما يسالش، حتى 6 مش مشكل، المهم واحد حتى باش يدخل في سن المراهقه يكون واعي. بخصوص انه معناها المؤسسه التربويه ودورها باش انها توعي التلميذ في حاجات معناها الجنسيه والحاجات هذيك الكل. انا مثلا نقراوها ساعه في النوفيام اني، هذه حاجه معروفه عام بركه، وفي اخر سيمستر معناها درس قصير نحن قريناها وقتها نفكر اخر العام، والباتيه الاخرى خذيناها وراق وعطتهم لنا مع التلميذ، معناها ما قريناهوش. الباتيه اللي قريناه في الكلاس هي نتاع البلوغ. بروفتنا حاولت ما تعمقش فيه، ولا بروفنا حاول انه يتعداه، ومام حتى تسال اسئله ساعات البروف يقول لك ما نجمش نجاوبك عليهم هذم، والا شنية معناها القباحه اللي تقول فيها، معناها عرفت تعديوها، حاجه عيب وحاجه لازم تتعدى فيها، اصلا عليه يحطوا فيه في البروجرام هذاك، حاجه غلطه بالنسبه لهم هما. دونك التلميذ يقرحوا حاير حتى اشتر الاسئله اللي داخل هو معناها متحمس انه باش يلقى عليهم جواب اونفان، فما شكون يجاوبوا خاطر بوه وامه ما يجاوبوهوش، وما ينجمش يحكي معهم خاطر هما ما عطاوش الفضاء انه باش يحكي معهم، ما عطاوش مساحه انه باش يناقشوا في مواضيع كيما كيكا. دونك اونفان باش نحكي فيه مع بروفي باش يفسر لي وباش نلقى شكون يفهمني. تكاثر عند الانسان معناتها اول حاجه كانوا معناتها يضحكوا عليا في القسم الدرس هذاك، خاطر ما فهمتش كيف معناتها مونتاليتي ولا عقليه من قبل. كانوا معناتها انت الاولاد كي يسمعوا هكا ولا كما عند البروف تحاول توصل معناتها المعلومه، هما يبدوا يضحكوا كذا خاطر متعلمينها من الشارع قبل، معناتها يولوا يضحكوا ويبدوا يستهزوا عليها. معناتها وقتها كانت الاستاذه حبل بعدها عطتنا مطبوع وقالت لنا نكملوا العام الجاي. تلامذتنا وقت يجي للليسي الصباح 8 جاي وجهه مقلوب، ينعم بوها من جايه ايش قيمني هالصباح. دايره انا ديما نحسبها كرونومتر الصباح ما بين تضرب السونوري والناس كل يدخلوا لاقسامهم ينفوا ابوبري 10 مينوت. العشيه وقت يخرجوا 6 ما بين تضرب السونوري ويفرغ الليسي كومبليتمون 2 مينوت. علاه؟ مشكلتنا مشكله حب للمكان وحب للقرايه وحب للمعرفه وحب الشيخ تفرهيده. مدرستنا ما زالت كوبي، ما زالت مسكره، ما زالت اقسامها وطريقتها وبنيها ومديرينها واساتذتها وقيمينها والناس الكل مسنتره، فهمتي؟ جاي صعيب باش اقرا باش تنجح. والتلميذنا الباهي الوجوه تحمار، هما يرفضوا، مش انا مش الاولياء ما تحبش. ما علاش؟ لخاطر من التربيه نتاع الاولياء راهي الحكايه معناتها موروث، معناتها موروث ينجم يكون حتى دي سيكل. عندنا في مجتمعنا نحبوا الصغير المتصالح قبل كل شيء مع نفسه. الفئه المثقفه هذيك هي لازمها هي على الاقل تاثرك الشباب هذاك المراهق نقول انا كطفل صغير قادر باش تطوع كيف ما انت، فهمتي؟ تصنع منه جيل نظيف وواعي، يا اما تخليه هكاك، فهمتني؟ يطور مهاراته الحياتيه. هذوما لي بتي ديتاي بتاتخ اللي هما يظهروا صغار، لكن سي تري امبورطون، هذوما اللي قاعدين ناقصين.
وهذيك علاش نلقاو برشا من لي جون تلقى ان إليف بريون اون كلاس في الماتيير اللي هو فيها ولا في السيكسيون اللي هو فيها، لكن في الكوميونيكاسيون في السافوار فيفر في السافوار اتر ناقص شوي. او نيفو دو لا كوميونيكاسيون في القسم معناتها قاعده فما دي ميثود جديده، فما اللي يحب يستعمل دي ميثود جديده، لي ميثود مودرن دو لا كوميونيكاسيون اللي تستهوي التلميذ اكثر واللي تجربه اكثر وكل موجود معناتها، والفضاءات مفتوحه معناها. انا نحب التلميذ كيف يجي المدرسه يجي شيخ، يبدا جايها شيخ وخارج منها شيخ، سو كي ني با ايفيدون، مي انا نتصورها انها سي بوسيبل. الفضاء هذا باش نرجعوه محلاه يلزم فما برشا مجهودات، يلزم فما استراتيجيه واضحه الاطراف الكل تلقاها مسنطر عليها فرد، فما خطه نتاع 10 سنين، راهو مش سهل، راهو مش نبدلوا عقليات، مش نبدلوا مخاخ، مش نبدلوا. نحب نعرف على الصحه النفسيه، نحب نعيش، حتى انا من حقي نعرف، نحب نتعلم، نحب نتثقف، نحب نعرف كيفاش نعيش.